السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب المرحلة الثالثة، نستمر وإياكم بالشرح التفصيلي إلى ما تبقى من السلايد التابعة للمحاضرة النظرية. نسلط الضوء الآن على السلايد نمبر 4، واللي هو يتضمن معلومات عن بعض الجرامرز، وبالتحديد معلومات عن طرق استخدام الكويستشن ووردز، شلون نميز بيناتها وشلون نستخدمها من طريقة إلى أخرى. عندي مجموعة كبيرة من الكويستشن ووردز تختلف من وحدة إلى أخرى حسب نوع السؤال وحسب طبيعة السؤال. نبدي وإياكم بالستيتمنت نمبر 1 اللي هي simple example، حتى أشوف من خلالها شلون أحول الستيتمنت العادية إلى question، إلى طريقة سؤال. فعندي الستيتمنت نمبر 1 إنه الستيتمنت نص على إنه I come from Scotland. السؤال هو عن where. where تسألني عن المكان، فحتى أبدي أحول هاي الستيتمنت إلى question راح أدور على clue. الكلو هو دليل يؤدي لي حتى أسأل السؤال. الكلو هنا بهاي الستيتمنت هو كلمة سكوتلاند، اللي هي كلمة تدل على المكان. فإذا أول شيء أسويه راح أحذف هاي الكلمة من السؤال. بعد ذلك راح أبدأ أبحث عن الفاعل اللي هو السبجكت، وأسأل أو أبحث عن الأوكسيلاري فيرب. حتى أدور عن الأوكسيلاري فيرب هنا أشوف إنه أنا مستخدمة السمبل present اللي هو المضارع البسيط. حتى أدور عن auxiliary verb يستخدم ويا المضارع البسيط، أشوف إنه الword do هي أقرب كلمة ممكن أستخدمها في هذا السؤال. فإذا راح حتى أبدي أسأل السؤال، راح أبدي بالquestion word where، وراها راح أخلي auxiliary verb do، وراها السبجكت اللي هو I راح يتحول إلى you، فراح يكون السؤال where do you come from. where do you come from. أنهي السؤال بquestion mark مثل ما نشوف هنا. نكمل وإياكم باقي الستيتمنتس. نشوف إنه statement number 2 I was born in London in 1984. السؤال راح يكون where and when. فإذا where راح أسأل بيها عن المكان، فالمكان هو لندن. الوين عن الزمان هو 1984. نبدي نشوف هسه شنو هو السبجكت هو I اللي راح يتحول إلى you. الأوكسيلاري فيرب هنا هو الواز هنا ما ممكن أستخدمها ويا you. ليش؟ لأن الواز تستخدم فقط ويا هي وشي وآي. فإذا حتى أحول واز إلى فالطريقة ملائمة تستخدم ويا اليو، الواز راح تحول إلى were. فالسؤال راح يكون where and when were you born. where and when were you born. number 3 I live in Milan. السؤال راح يكون عن where المكان، فنشوف هنا الكلمة اللي تدل على المكان هي ميلان، فإذن هاي راح تحذف من السؤال. راح نبحث عن السبجكت وعن الأوكسيلاري فيرب. السبجكت هو I راح يحول إلى you. الأوكسيلاري فيرب اللي يستخدم ويا السمبل present هو do، فراح يكون السؤال where do you live. number 4 I've got two brothers and a sister. فإذا قبل ما أبدي الآب هي مختصر إلى I have. هسه نبدي السؤال هو عن how many، عن العدد. الكلو اللي هنا اللي يدل على العدد هو كلمة two، فإذا راح تحذف من السؤال. السبجكت هو I يحول إلى you، ونشوف الأوكسيلاري فيرب هو نفسه راح استخدمه have. فراح يكون السؤال how many brothers and sisters have you got. how many brothers and sisters have you got.
Number 5, I'm studying English because I need it for my job. I'm studying English because I need it for my job. السؤال عن الواي، بما أنه أنا دا أسأل عن الواي فأبحث عن أي شيء ما بعد كلمة because، فراح يكون because I need it for my job. هاي كلها راح تحذف من السؤال. هسه نبحث عن السبجكت اللي هو الآي يحول إلى يو. الauxiliary verb هو نفسه am راح نستخدمه، بما أنه راح يتحول إلى يو راح أحول الام إلى are، فراح يكون السؤال why are you studying English? Why are you studying English? Number 6, I've been studying English for 3 years. I've been studying English for 3 years. مرة أخرى هنا الآف هي مختصر إلى have، فالصيغة هي I have been studying English for 3 years. السؤال عن how long، عن مدة زمنية. نبحث عن أي شيء يدل على مدة زمنية اللي هو for 3 years. هاي كلها راح تحذف من السؤال. أيضا ندور على subject اللي هو الآي يحول إلى you، والauxiliary verb راح استخدمه نفسه هو الهاف. فالسؤال راح يكون how long have you been studying English? How long have you been studying English? Number 7, I've been to the United States, Canada, Japan, and Australia. I've been to the United States, Canada, Japan, and Australia. السؤال which countries؟ فهسه نبحث عن شنو دول countries اللي ممكن أحذفهم من السؤال، اللي هم United States, Canada, Japan, and Australia. كلها راح تنحذف من السؤال. نبحث عن السبجكت اللي هو الآي يحول إلى يو، والauxiliary verb راح يكون هو الهاف. فالسؤال راح يكون which countries have you been to? Which countries have you been to? Number 8, I went to Canada 3 years ago. I went to Canada 3 years ago. السؤال هو عن الوين. الوين تسأل لي على زمن، الزمن هنا هو 3 years ago، كلها راح تحذف من السؤال. هسه نشوف السبجكت هو I يحول إلى you. ندور على الauxiliary verb، بما أنه أني مستخدمة simple past ماضي بسيط، أدور على auxiliary verb يستخدم ويا الماضي البسيط اللي هو did. بعد ذلك راح أحول الverb إلى simple present أو مضارع بسيط، فالwent راح تتحول إلى go. فالسؤال راح يكون when did you go to Canada? When did you go to Canada? Number 9, يسألني عن الواي. The sky is blue. هنا مباشرة راح أسأل، فراح أبدي استخدم كلمة الواي، وراح أبحث عن auxiliary verb اللي هو is، فراح أقول why is the sky blue? Why is the sky blue? Number 10, I have to go to bed. I have to go to bed. راح أسأل عن الواي، فراح أبدي أشوف السبجكت هو I، have to راح أستخدم auxiliary verb وياها do، فراح يكون السؤال why do you have to go to bed? Why do you have to go to bed? 11, I go to school by bus. I go to school by bus. أداة السؤال هي how، عن الكيفية. الكيفية هي by bus، فإذا تحذف من السؤال. السبجكت هو I يتحول إلى you، والverb هو مضارع بسيط، فأستخدم وياه الauxiliary verb do، فراح يكون how do you go to school? How do you go to school? 12, my school has 15 classrooms. My school has 15 classrooms. السؤال هو how many، فنبحث عن عدد في هذه الستيتمنت اللي هو 15، فإذا 15 راح تحذف من السؤال. نجي نشوف السبجكت هو my school، فإذا هو singular، مستخدمين ويا الverb has، فحتى
استخدم auxiliary verb يتناسب ويا الهاز ويستخدم أيضا ويا المضارع البسيط، فاستخدم auxiliary verb does، وأرجع أحول الهاز إلى صيغة المضارع البسيط اللي هي الهاف. فراح يكون السؤال How many classrooms does your school have? How many classrooms does your school have? 13. He will go to zoo tomorrow. He will go to zoo tomorrow. السؤال عن الوير. الوير هو الزو. الزو راح تحذف. بعد ذلك راح نشوف الفيرب هو he. الauxiliary verb هو الwill. فراح نشوف إنه الquestion راح يكون where will he go tomorrow? Where will he go tomorrow? 14. I am having my dinner right now. I am having my dinner right now. السؤال عن الوات، عن الكيفية. الشيء هنا هو الدينر، فإذا dinner راح تحذف. السبجكت هو I يتحول إلى you. الauxiliary verb am راح نستخدم نفسه بس بصيغة ملائمة لليو اللي هو are، ونستخدم مكان having doing باستخدام المضارع المستمر. فراح يكون السؤال What are you having or what are you doing right now? What are you doing right now? وبهذا انهينا بعض استخدامات ال question words وطريقة تحويل الستيتمنت العادية إلى طريقة question. ننتقل وإياكم إلى السلايد نمبر 5 اللي هو مختص بالnationality words. عندي two charts. الشارت الأول هو عندي عدد من الكونتريز، وعندي الادجكتيف اللي تدل على هذه الكونتريز، وراح نشوف طريقة التحويل. الشارت الثاني أيضا هو عندي مجموعة من الكونتريز ومجموعة من الادجكتيفز اللي تدل على هاي الكونتريز، اللي هذه راح تبقى على شكل homework لكم. راح نبدي نشرح الناشوناليتي المتعلقة بالشارت الأول. نبدي بالكونتري فرانس. الناشوناليتي إله هو فرنش. الأخرى هي بريتن. الناشوناليتي إله هي بريتش. بعدها سبين سبانيش، ايرلند ايريش، سويسرلاند سويس، تايلاند تاي، تركي تركيش and so on. الباقي أو الشارت الثاني هو مثل ما قلت قبل شوية راح يكون homework تكملوا ويا وقت الفراغ لكم. ننتقل إلى السلايد الأخير اللي يتعلق بالweather والweather forecast. هنا أنا عندي مجموعة randomly من الwords اللي هي يا إما nouns يا إما adjectives يا إما verbs، وعندي هنا chart ب suitable words ممكن نخليها داخل هذا الشارت. فإحنا ماخذين فد example، وعندنا أيضا كلو هنا هو رمز الصن، فإذا راح نبحث عن أي شيء له علاقة بالصن. بعدين الإكزامبل هنا it is or it's sunny، فإذا adjective هي sunny، فنشوف هنا الصن هي انحذفت من هذا الشارت، فإذا it's sunny. بعدها راح أبحث عن كلمة تدل على الصن اللي هي noun، ووراها أبحث عن كلمة تدل على الصن على شكل verb. فنبحث وياكم. نبحث هنا ندور على shining. shining له علاقة بسطوع الشمس، فإذا هنا عندي verb، فإذا the sun is shining. the sun is shining. الناون هو sunshine. sunshine، فراح يكون هنا sunshine.
نجي على الكلو الآخر اللي هو rain. نجي نبحث عن أي شيء يتعلق بالرين. rain هنا الرين هو noun راح نخليه هنا. بعدها raining هو verb فراح تكون هنا it's raining، و rainy هي adjective راح تكون it's rainy. الكلو الآخر يدل على السنو، هذا السنو، فندور على السنو. snowy هي adjective فإذا it's snowy. snow هو noun راح يكون هنا snow. بعدها snowing هو verb فراح تكون هنا it's snowing. it's snowing. هنا نشوف الكلو هو عبارة عن wind. سرعة الويند هنا 30، فندور على أي شيء يدل على الويند. هنا أول كلمة هي windy إذن هي adjective it's windy. بعد ندور على wind. الwind هو noun فنخليه هنا wind. وهنا نشوف the wind is، ندور على أي شيء أو أي دليل يدل على verb يدل على الwind، فندور هنا blowing. فإذا blowing هي واحدة من صفات الwind اللي هي على شكل verb، فإذا the wind is blowing. the wind's blowing. هنا أنا عندي مجموعة من الadjective والnoun. شوف هنا أنا عندي علامة الcloud الغيوم، فندور هنا على الcloud. الcloud هو noun فراح نخليه هنا. بعد ذلك ندور على cloudy اللي هي adjective فراح نقول it's cloudy. نجي هنا على storm، رمز الستورم، ندور على الستورم. thunder or storm اللي هو noun فراح نخليه هنا. stormy هي adjective فراح نقول it's stormy. نجي على الفog الضباب، foggy. foggy هي adjective فراح نقول it's foggy. fog هو noun فراح يصير هنا fog. ice صقيع، راح ندور على الآيس. ice هو noun فراح يكون هنا. icy هي adjective فراح تكون it's icy. تعرفنا على بعض الناونز الادجectives والverbs اللي ممكن نستخدمها بأكثر من استخدام حتى نوصف فد ظاهرة من الظواهر الجوية اللي تتعلق بالweather والweather forecast. وبهذا ننهي شرح تفصيلي إلى السلايدز اللي تعلقت بالمحاضرة النظرية.